السلام عليكم. اليوم عاود دخلنا هاد ال couple جوجة، يعني كانت واقفة هادية جبناها من الشاون، شاونية هادي، فهمتيني، بلاكا ماشي شاونية الحقيقة، في الشاون هادي. ها هي licence هادية، غادي نصلحوها ما نفسخوهاشي، غنبدلو الموتور غنصلحوها ان شاء الله، حيت باقي فيها ما يدار، الضريبة خالصة، la visite باقي فيها، يعني غنشوفو نصلحوها عاود ديماريوها، نشوفو عاود شي درويش يركب عليها، باقي فيها كتسمى باقي مزيونة. كولف جوج essence، سكسفو عليها عاود تما كتشوفو الحالة ديالها، ومن بعد تشوفوها عاود كيش رجعت، سكسفو عليها ترجع وحدة أخرى ما نعقلوش عليها، عندو الموتور عاود، واحد الموتور عاود آخر جديد عندنا هنايا essence، ومن بعد تشوف عاود كيش غتولي. الرويد باقي فيها جدادين، الموتور ديالها تما، الموتور مبدل والو، اللي كان مولاها ماشي تاع ال capot. المهم ها هي لينا capot من الداخل ديالها، هانتوما voilà 5 5، النومر ديالها باقي d'origine، النومر ديالها d'origine. ها هي الطوموبيل نقية، الطولة ديالها نقية. هاد الموتور غنبدلوها لها لأن هي licence، هاد الموتور 16 هذا ديال المازوت ماشي ديالها، كنعملو لها مولاها، وحنا نرجعو لها الموتور ديال هاد licence ان شاء الله. ولا بغاها شي واحد هي مرحبا.